سورة الفجر مكية. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر والفجر وليال عشر. وليال عشر. والشفع والشفع والوتر. والوتر. والليل والليل إذا يسر. إذا يسر. هل في ذلك ذلك قسم لذي حجر. حجر. ألم تر ألم تر كيف فعل كيف فعل ربك ربك بعاد. بعاد. إرم إرم ذات ذات العماد العماد التي التي لم لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا
دكت الأرض دكت الأرض دكا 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 وجاء ربك وجاء ربك والملك والملك صفا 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 وجيء وجيء يومئذ بجهنم يومئذ بجهنم يومئذ يومئذ يتذكر الإنسان يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى وأنى له الذكرى يقول يقول يا ليتني يا ليتني قدمت قدمت لحياتي لحياتي فيومئذ لا فيومئذ لا يعذب يعذب عذابه أحد عذابه أحد ولا يوثق ولا يوثق وثاقه أحد وثاقه أحد يا أيتها النفس يا أيتها النفس المطمئنة مطمئنة ارجعي ارجعي إلى ربك إلى ربك راضية مرضية راضية مرضية فادخلي فادخلي في عبادي في عبادي وادخلي وادخلي جنتي جنتي